كوميدي العشيرة. اي. وهذا كاونتر العشيرة. اي. وجبنا لكم 200 ناقة و40 سخل خليناهم بالجراج. خذت وصل بيهم. خذت وصل يا اخوي. ما يستوجب، قفلتهن. زين. اي زين. شمعة تعال يبا، سلمى تعال. شمعة زوجتك؟ إيه. هلا هلا، شلونك يا شمعة؟ هلا، اقول لك. قل لي. هذولا شنهم؟ ولد عمي. يا. ولد زناد. إي. هذا قصاب. قصاب. ويش اقول؟ ابيع معلاق بالعلاوي يا اخوي. تعال. مو قصاب بالبيه. ها. قصاد بالعين. بالعين. اي. اي هذا قصاع. قصاع الله هداك. وين؟ قصاد. قصاد. اي. وهذا عداد مال كراون ابو التاج. ينباع ينباع. وهذه هلاهل زوجة عداد ال celebrity. زين. اقول لك. بالليل. هاي البنت انا شايفتها كان هاللعيبه. قعدي قعدي يا هلاهل قعدي. زوجتك ذكية. فهيمة. حنا ولد عم يا خيتي. اقول لك. كان تمنين لك ولد عم. إيه، شمعة. سكتي يا بنت باباي سكتي. باباي. انا خالي عيدان قال لي زناد الله يرحمه مات بالجدري. اي. الا صحيح. تعال قل. اي. عمه مات بجدري. اي جدر المات به؟ جدر ضغط ولا جدر صفر؟ جدري يا اخوي، مرض جدري. جدر. اي. لا حول ولا قوة الا بالله. انتم ما سمعتوا بهالسالوفة؟ اي. يوم من الايام هجمت علينا عشيرة سد عين الشمس. سامعين هاي السالفة؟ مو مال زناد لو غيرها؟ اي سالفها. هجمت عليكم عشيرة، طلع زناد هو وابو سعيد. اي. مو؟ اي. خطأ 10 ضربات. اي. اللي طم راجدي. اي. قتل الحصان. اي. بدل الحصان. اي. وخلص العشيرة. اي. اخر اثنين طلعوا وحدات. صح. وراها صارت بوكسات، وهاي السبحة من ابو سعيد جايبها والغنائم. هاي ابو سعيد؟ ايه. ابو سعيد؟ ايه. ثبت. ابن عمي يا قصاد، الهرج هذا كله صحيح. الهرج صحيح. اي. ابوي انضرب راجدي. ما هو عم علينا غير الراجدي. صحيح. موزعين سيدي بمركز هبه. والله ما ادري. المهم يا اخوي. هم قل لي. ابوي جاب اثنين من الاسرة. اي. واحد من الاسرة فيه جدري. الجدري اذا كم واحد بالعشيره. اي. منهم ابوي. نخلي الجدري يغزو العشيرة. لا بالله. ويش ساوينا؟ حرقتوا العشيرة. لا. لا. حرقنا ابوي. لا. اي. لكن ابوي ما وافق. قال تتركني هام بالصحراء يا ولدي. تركناه. خليت ابوكم لحاله؟ لا. لا. معاه كلب شير.